بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. عندنا الموتور هذايا فيه فيبراسيون ويخض وما عندوش تيراج. باش نحاولوا يعني نكتشفوا مع بعضنا الديفو وين بالضبط، وانا مش نقول لكم عليه، لكن باش نعمل حركات وباش نعمل تيست وباش نعمل حاجات، وانتم بعد تقولوا لي يعني العملية منين بالضبط. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ناخذ بانس كيما هذه ونتستو هذه صباح إذا كان ولا لا، تمشي ولا لا. نحاولها الواحد يشوفوها الموتور كيفاش يتحرك، يرجعوها نشوفوا الموتور كيفاش يرتاح. هذه يجاوبوني عليها تمشي ولا لا. رقم واحد اللي هي من جهة البواب سموها رقم واحد. يرجعوها نشوفوا الموتور كيفاش يرتاح. هذه رقم اثنين، شوفوا الموتور كيفاش يتحرك. معرفش انت تمشي ولا لا هيك، بعد يمكن يجاوبوني عليها. هي رقم اثنين، شفتوها كيفاش نحيت الواحد الموتور ولا يرجف، كي رجعتها الموتور ارتاح شوية. الموتور كيف يتحرك كيف كل ما نحي هنا واحدة ونرجع. شو اللي بعدها؟ نجيب هذه، شوفوا هذه كيف حاسس كيف الموتور يتحرك، كيف يرجع، كيف الموتور نحى رجع اللي فيه ولا لا. انما الخضة قاعدة ما جات مرت. نحاول سوا الرابعة، احنا الرابعة الموتور ما تحركش جملة، قاعد زي ما هو كما يعني كما شفناها أول مرة. وتو باش نرجع الواحدة هذه ونشوفوا مين إذا كان هو كما ديفو ولا لا. شوفوا الموتور قاعد يرجف ولا ارتاح هكا. نرجع نشوف شوفوا الموتور كيف ارتاح ولا تحت. شو هو الديفو اللي كان موجود فيه. انا هذه سيارتي وصار لي الديفو هذا وانا نمشي بها في الطريق وما صرت بها للدار الا بسكوت. يعني نشوفوا تو معنا الموتور كيف ارتاح، كيفاش ما عادش فيه حتى مشكل. شنو هو اللي كان فيه بالضبط؟ لازم نفهم معنا شنو هو اللي كان فيه بالضبط، علاش عمل هكاك. يجاوبوني يعني باللي تعرفون، وهكا نجموا نفهموا بعضنا بعض الديفوات اللي هم يعني ساعات الانسان يحير فيهم ولا ما يعرفش كيفاش يعمل حاجه. نعاود لكم الحركه نفس الشيء. مش نرجع الموتور كما كان، كما وريته لكم اول مره. انا رجعته كما كان، عملت حاجه رجعته كما كان. تو هاو باش هاك السيلارة كي يبدا يمشي مش مريقل السيلاري واحد، كي يبدا يمشي مريقل في حرارتي واحده. نبدا بهذه مره اخرى نشوفوا هذه هيك معك هتمشي ولا ما تمشيش. حتى باش يجاوبوني بالفيشه. رقم واحد شنو اللي عملت، رقم اثنين، رقم ثلاثة، رقم أربعة. نبدأ رقم واحد، نبدأ بيه البواب. رجعنا الفيشة بتاعنا في رقم واحد. شفت الموتور عمل حركة معينة، هذه يفسروها لي. أنا نحكي ديما مع التلامذة الأغلبية، نحكي مع التلامذة أو حتى أصحاب اللي يعني خبرتهم ضعيفة أو أصحاب سيارات يعرفوا توديفوا هذا. شفتوا هنا كيف نحيت الفيشة وهبط نرجعها تو مرة أخرى. هذه الثانية. طبعا باش نحيو الثالثة. نحينا الثالثة.
هنا في الثالثة أبصر شهر الثالثة. يعني وتو في حلو الفيشة الرابعة. كنت نحيت الفيشة الرابعة ومش هرجع الفيشة الرابعة. شفتوا أنا حركت الفيشة هذه الرابعة الموتور كح. علاش؟ شو اللي كان فيه؟ شو الديفو اللي صار لي وانا نمشي في الثانية؟ الديفو هذا صار لي وانا نمشي في الثانية. روحت بها للدار كان بالسيف. ان شاء الله تفيد العملية هذه، تفيد الجميع ونفهموا بعضنا ونعطوا جواب لبعضنا، وان شاء الله نعاونكم انا في الإجابة على السؤال هذا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.